السلام عليكم. هيدي عنا بأم 500. هذا ما بيشتغل، يعني هلا اذا حاطين هون ما بيصير شي، بس على اليمين او المنيو بيغير. بس الانفو هون الكبسة اللي بالنص ما تشتغل، بنحاول نصلحها. هيدي البدين اينهايت جويستيك انا فرضتها. Da sind 4 Schrauben hier, 4 براغي. هيدي الكبسة، وقت اللي بتكبس بتصير بتقطع الضوء، هون بيسموها ليشت شرنجي. هذا شمال يمين للدولاب اللي بيبرم. انا قويت الحامض كمان هون. شوف هون اوضح، هون قويت الحامض. نفس الشي هون لازم تقوي الحام كمان. هون واضحة كتير. قويت هون الحام، شايف كلهم. هون نفس الشي. هلا ركبتها ومنجرب. هلا بعد ما قوينا الحام صار بيشتغل معي. نرجع اشتغل. صار فينا مثلا شبراخة. اوكي، السلام عليكم.